السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم البنات. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد الوصفة ديال لي غافيولي ميزون، يعني ديال الدار، بلي زيبينار والموتزاريلا. كيجيو هائلين، نتمنى ان شاء الله تجربوهم البنات. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, je vais faire avec vous des raviolis maison aux épinards et à la mozzarella. اول شيء البنات غادي نصاوبوا العجين ديال الغافيولي. غادي نحتاج 300 غرام ديال الدقيق، وعندي هنايا 3 ديال البيضات، وغادي نحتاج الملح. Donc je vais commencer par la pâte à ravioler. J'ai besoin de 300 g de farine, 3 œufs et un peu de sel. اول شيء غادي نهرس البيض ديالي. بسم الله. غادي ندير شويه د الملح في البيض. دونك جو في سالي لي زو. وغادي نطربهم شويه. هاد العجين ديال الغافيولي ولا ديال لي بات كاع يعني المقارون كما كان كنديروه غير بالبيض البنات. وغادي نديرو البيض ديالنا هنا. دابا غادي نجمعو العجينه ديالنا. وكنجمعوا العجينه ديالتنا بشويه ديال الماء باش تكون عندنا عجينه متماسكه. كنحاولوا نخدموا شويه العجينه ديالتنا بهذا الشكل هذا. دابا نعطيو العجينه ديالتنا البنات، نخليوها ترتاح على ما نوجدوا باقي المقادير. لا ما غندخلها لان الحال بارد ماشي مشكل، نخليها غير على برا. Donc je vais laisser reposer ma pâte le temps que je prépare deuxième étape. بالنسبه للحشوه البنات غادي نحتاج السبانخ كما قلت لكم، وغادي نحتاج الموتزاريلا، وعندي هنايا واحد 40 غرام ديال الزبده. غنحتاج الملح والفلفل الاسود. Pour ma farce, donc j'ai besoin de jaunes pousses d'épinards, de la mozzarella râpée, 40 g de beurre, du sel et du poivre. اول شيء غنديرو هذيك الزبده ديالنا الدوب البنات. Donc je vais faire fondre. دابا غنديرو السبانخ ديالنا البنات، غنهبطوهم في هاد الزبده هادي. Donc je vais faire blanchir mes épinards. واخا تشوفوا الكثره ديال لي زيبينار دغيا يعني ملي كيطيبوا لنا دغيا كيقلالو. غادي نملح، جو مسالي، اي غادي ندير شويه د الفلفل الاسود، جو بوافري، وغادي نخليو لي زيبينار ديالنا حتى يهبطوا ونعاودو نرجعو. بعد ما هبطنا لي زيبينار ديالنا البنات غادي نديرهم هنايا باش يستقطروا. دونك جو ايغوتي مي زيبينار، جو لي زي ليسي 5 مينوت، خليتهم 5 ديال الدقائق البنات في الزبده. كنخليو لي زيبينار ديالنا يقطروا ويبردوا باش عاد كنزيدوا ليهم، غنقطعهم وغنزيد ليهم لا موتزاريلا. Je vais laisser refroidir mes épinards et s'y goûter. Et après, je vais les couper et rajouter le mozzarella.
بالنسبه للمرحله الثالثه البنات غادي نصاوب واحد لاصوص اللي غادي ندير فيها هاد لي غافيولي من بعد ما نطيبهم. غادي نحتاج لها الشامبينيون. عندي هنا واحد 3 ديال لي شالوت، او ممكن ديروا البصله عاديه. عندي شويه ديال لا كريم، عندي هنايا مرق الخضر، عندي هنايا شويه ديال الشط والمدنوس، الملح، الفلفل الاسود. Donc je vais faire une sauce pour mes raviolis avec des champignons, des échalotes. J'ai ici du persil, de l'aneth, du persil, de la crème. Et ici j'ai le bouillon de légumes, du sel et du poivre. غادي نشدو هاد لي زيشالوت ديالنا البنات. Donc j'ai ciselé les échalotes. Et bien sûr j'ai besoin de 40 g de beurre. J'ai oublié de la mentionner. كنشلضو لي زيشالوت ديالنا وغنديروهم يتشحروا لنا في الزبيده. Donc après je vais les passer au beurre. كنديرو لي زيشالوت ديالنا يتشحروا لنا. Donc je vais mettre ça sur le feu. Les champignons ديالنا غادي نقطعوهم حتى هما صغيورين. Donc je vais couper mes champignons. بعد ما درنا لي زيشالوت ديالنا شحروا لنا في الزبده، غادي نزيدو لي شامبينيون. دونك نراجعو لي شامبينيون وغادي نخليهم واحد 5 ديال الدقائق البنات ونعاودو نرجعو. البنات بعد ما شحرنا لي زيشالوت مع الشامبينيون، نسيت ما قلت لكمش غادي ندير واحد شويه ديال النشا باش كنتقل هذيك لاصوص اللي غندير فيها مي غافيولي. دونك جي راجوتي un petit peu de maïzena et je vais mettre un petit peu de bouillon. وكنحاولوا نذوبوا هذيك النشا. غادي ندير الملح وغادي ندير الفلفل الاسود. نسيت ما قلت لكمش غادي ندير شويه ديال، المهم غتلقاو المقادير البنات، شويه ديال جوز الطيب ولا ما عرفتش كيفاش كيقولوا بالعربيه، كوزه. حنا كنقولوا في المغرب كوزه. وكنديروا هذا الشيء فوق العافيه. غادي نزيد شويه ديال donc j'ai mis du sel, du poivre, une noix de muscade, un petit peu de maïzena pour épicer ma sauce. Je vais remettre ça sur le feu. Après je rajouterai ma crème. بعد ما خليت لاصوص ديالتي واحد 5 ديال الدقائق، 5 دقائق البنات هانتوما كتجينا هكذا. Donc j'ai laissé ma sauce 5 minutes sur le feu. Je rajoute ma crème. نزيدو الكريمه وغادي ندير شويه ديال الشط. Donc je mets un peu d'aneth. Moi j'adore le goût d'aneth dans mes pâtes. Et un petit peu de persil. غادي نخليه واحد 3 ديال الدقائق فوق العافيه البنات وغادي تكون لاصوص ديالتي وجدات. Donc je vais laisser ça 3 minutes et je mettrai de côté pour mes raviolis. بالنسبه للسبانخ البنات غنحاولوا نحيد ليها الماء اللي بقى. Je vais essayer d'égoutter bien mes épinards. غادي نحاول نقطعهم. Je vais hacher mes épinards. كنزيدو لهم الموتزاريلا ديالنا. وكنخلطو مزيان. Donc je mélange mes épinards avec la mozzarella. Ça sera ma farce. ودابا البنات غادي نحاولو نطلقو العجينه ديالنا.
غادي نقطعها على جوج باش نتحكم فيها. كنحاولوا تلقوها رقيقه. اللي بغيتو تلقوها في لا ماشين ديال اللي كنديروا بها ديال الباستا. بعد ما قطعنا العجينه ديالنا البنات غادي نديروا الحشوه ديالنا. J'essaie de faire ma farce. Je laisse un petit peu d'espace ici. وقبل ما نسدو غادي ندهنوا الجوانب هنايا بشويه ديال الماء باش العجينه ديالتنا ما تحلش. دونك جو باديجون لي بور افيك دو لو. ودابا غادي نسدو لي غافيولي ديالنا. نسيت ما درتش الماء هنا في الوسط، سدات ماشي مشكل. كنحاول نبرك هنايا. دابا غادي نقطع البنات وغادي نحاول نقطع هذا الشيط هذا وغادي نقطع من هنايا. من بعد كنقطعوا لي غافيولي ديالنا. ثم كيكون عندنا بهذا الشكل هذا. دابا البنات عندي هنايا الماء غالي، دونك غادي نطيب لي غافيولي ديالي. كنحطهم هانتوما كتشوفوا كيمشيو للقاع. منين كيطيبوا لينا ملي كيبداو كيطلعوا لينا الفوق وصافي غادي نخرجهم، لان مازال غادي نديرهم في هذيك لاصوص. غنديرهم واحد 5 ديال الدقائق حتى 10. دونك جو في ميتر مي غافيولي بويير 5 مينوت اي جو دي ا توت. البنات بعد ما خليت لي غافيولي ديالي 10 ديال الدقائق في الماء، دابا غادي نديرهم في لاصوص ديالتي اللي صاوبت ليهم بالشامبينيون les échalotes. Donc j'ai laissé mes raviolis 10 minutes dans l'eau sur le feu bien sûr. Maintenant je vais les mettre dans ma sauce encore 10 minutes pour prendre bien les ingrédients de ma sauce. وغادي نخليهم 10 دقائق في لاصوص ديالي، واحد 10 دقائق يغليو، وغادي نعاودو نرجعو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالنا ديال هاد لي غافيولي ميزون. لي غافيولي ديالنا البنات هما وجدوا كيجيو هائلين. دونك مي غافيولي سون بريت. Je vais les présenter dans mon plat. وهاد لاصوص ديال الشامبينيون كتجي هائله، نتمنى ان شاء الله تجربوهم. كنديروا عليهم شويه ديال لاصوص ديالنا ديال الشامبينيون. دونك جو مي ان بتي بو دو صوص او شامبينيون ايشالوت. وغادي نزينوا لي غافيولي ديالنا بشويه ديال البارميزان. دونك جو في ميتر ان بو دو بارميزان، ça leur donne un très bon goût. وكنديروا شويه ديال الا بغينا نديروا شويه ديال المعدنوس من الفوق et un peu de persil. دونك لي غافيولي ديالنا البنات كيجيو بهذا الشكل هذا. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه،
وتجربوها في ديوركم لانها وصفه ديال الدار ماشي بحال اللي كنشريو. وكتعرفوا شنو كديروا فيهم. الرافيولو ديالنا بالسبانخ والموتزاريلا افيك اون صوص ديال الشامبينيون. كنتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه وتجربوها. في انتظار وصفه قديمه على قناتي. كنقول لكم الى اللقاء. دونك اون اتوندون une autre recette sur ma chaîne. Je vous dis à bientôt et bon appétit bien sûr.